السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بأعزائي المشاهدين داخل مصر وخارج مصر، إن أحبكم في الله، ومع فيديو جديد من فيديوهات اصلح أشياء منزلك بنفسك في قناة الإبداع والتميز. وفيديو النهاردة يا شباب، طبعا احنا عارفين خلاص احنا على ابواب الصيف، وكله هيبتدي بقى يشغل المراوح والتكييفات، هيبتدي يعمل لها صيانة ويظبطها. طبعا احنا عندنا المروحة دي هنبتدي نصلحها. طبعا المروحة دي فاصلة خالص مش شغالة، غير كمان قبل ما كانت ما تفصل كانت بتعمل صوت جامد، ان هي تقريبا الرمان بيلي بتاعها عاوز يتغير. سامعين الصوت ده؟ طبعا ده عشان كده انا مش لفتها بايدي، لكن لما كانت بتشتغل كان صوتها بيبقى عالي جدا وكان بيعمل دوشه. فده رمان بيلي، ده كمان هنشوف فصلت ليه وهنكشف عليها ونشوفها ونعمل لها صيانه. بس ارجو منكم يا شباب تشاهدوا الفيديو للاخر، لان فيه معلومات هتفيدكم جدا. اولا قبل ما نيجي نفك المروحه، ما تحاولش تفك المروحه وتنزلها بالريش بتاعتها، لازم تفك الريش وهي فوق، عشان الريش وانت نازل بيها لو اتخبطت ممكن تتني منك وبتعمل رفة في قلب المروحة وتاكل رمان البلي. بس قبل ما تفك الريش لازم تكون فاصل الكهرباء. اول حاجة هنعملها نفصل الكهرباء خالص عن المروحة، وبعدين نبتدي نفك الريش بتاعتها وهي فوق، وهنفك كل الاجزاء دي والاسلاك الكهرباء بتاعتها. مرحبا اعزائي المشاهدين، ورجعنا تاني. طبعا لما فكيت الريش انا كنت فاكر العيب في الكباستر بتاع المروحه، اللي هو الاسود دوت اللي انتوا شايفينه دوت، اللي هو المربع الاسود ده. كنت فاكر الكباستر ده ضعف وكده، فلقيت ان في سلك كان مفصول للكهرباء من السلك دوت، ووصلته وده المروحه اشتغلت. بس زي ما انتوا سامعين في صوت كده في وده كده كمان الصوت ده من غير طبعا مش مركب الريش، انا فكيتها. فلما الريش بتبقى راكبه بتعمل صوت عالي. سامعين؟ ورجعنا تاني يا اعزائي المشاهدين، اهي المروحه بعد ما فكيناها. عايز اقول لكم على حاجه، يعني الحمد لله ما اعرفش ايه اللي حصل. بصوا، يعني انا مستغرب، ده المسمار اللي ماسك المروحة، شايفينه اتاكل ازاي؟ انا مش عارف ده اتاكل ازاي كده. بصوا، يعني ده لو كان اشتغل كمان على بداية الصيف ده كده، لا قدر الله ده كان وقع على حد، يعني لا قدر الله كان موته. يعني لو المروحة شغالة ووقعت لا قدر الله كانت هتموت اللي تحت منها. بصوا المسمار متاكل ازاي من ناحيتين يا جماعة. ده اللي هو كان هنا بيخش في قلب الماسورة دي كده، وبقوم داخل هنا كده، وفي تيلة اللي بتركب فيه ايه من الناحية التانية من هنا اهو. يعني المسمار يخش من هنا كده ويخش فيه ايه قلبيه. المسمار زي ما بقول لكم يخش كده من هنا ويخش في قلبيه ايه التيلة. فيعني الحمد لله رب العالمين ان ربنا ألهم الواحد اللي انا اغير كده، عشان الصوت بتاعها كان عالي زي ما بقول لكم. فوجئت بصوا بالمسمار عامل ازاي. يعني حتى لو التيلة اللي هنا في الخرم دوت كده ولا كانت هتبقى ليها لازمة، لأن المسمار بصوا كان هيتقطم منين. فيعني أرجوكم يا جماعة تبصوا على الحاجات دي وتعملوا لها صيانة دورية قبل ما تشغل المروحة كل صيف. قبل في بداية الصيف كده تعملوا صيانة للمروحة وتبصوا على الحاجات دي. يعني بصوا دي أنا كنت لسه مركبها من سنة، يعني السنة قبل اللي فاتت.
جيت عشان لما لقيت الصوت بتاعها ابتدى يعلى قلت اغير الرمان البلي، وانا كنت الاول فاكر انها فاصله، طلع في سلك كان مقطوع. فلما اشتغلت قلت بردك هغير لها الرمان البلي، بفك المسمار دلوقتي. اتذهلت لما لقيت الكلام ده كده. مرحبا يا شباب، ورجعنا مرة تانية. ودلوقتي هنبتدي بقى نفك المروحة مع بعض. بس قبل طبعا ما نفك، لازم هنفك المكثف بتاع المروحة عشان لما نيجي نطلع الطنبورة بتاعت المروحة ونغير الرمان البلي. فانت قبل ما تفك المكثف، يعني نصيحة لو انت يعني ما عندكش خبرة، تكتب الارقام دي، الالوان دي مربوطة مع ايه، وتخلي بالك الالوانات مع بعض. لانك انت بتكتب اللون ده مع اللون ده. المكثف عارفين طالعين منه طرفين اهم، طرفين احمر. والمروحة بيطلع منها تلات فرد. فردة اللي هي بتبقى قم، اللي هي الأرضي، وفردة بتبقى الكهرباء، وفردة تانية اللي هي بتبقى راكبة مع طرف المكثف. طيب، المكثف ده طبعا بيتركب ده عشان خاطر التقويم. يعني المروحه لما نفكها من جوه اوريها لكم، هنلاقي فيها ملفين حوالين داير ما يدور. الملف الاولاني ده غالبا بنسبه يمكن 99% ده بيبقى الملف التقويم، وبيبقى سلكه اتخن واكتر من ملف التشغيل. التقويم اللي هو بيقوم لي المروحه، فالمكثف ده موجود يقوم لي، بيدي طرف للتقويم، بيقوم لي المروحه. السلك التاني، الملفات التانية التشغيل، اللي هي بتخلي لي المروحه مستمره في التشغيل. فعشان انت ما تتلخبطش ويتعكس معاك السلك، لان غلط السلك يتوصل على التشغيل، هو بيتوصل على التقويم. لان لو وصلت على التشغيل اولا غلط، وثانيا هتلاقي بدل ما المروحه بتلف مع اتجاه عقرب الساعه، هتلاقيها بتلف العكس. فانت عشان ما تخشش في متاهات وتوجع قلبك، فانت تكتب الالوانات المتوصله للمكثف بتاعك. بص، وقبل ما تفك يا ريت تعلم بردك مكان الطنبوره ديت مع الطنبوره اللي تحت، عشان لما تيجي تركبهم مع بعض ما يحصلش لخبطه، وتبقى عارف انت ركبتها ازاي عشان ما تعكسش معاك. بس عشان تبقى عارف ايه التركيبه بتاعتك ركبتها ازاي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا شباب، ورجعنا ليكم تاني. طبعا زي ما انتوا شايفين العدة قد ايه، عشان خاطر اطلع رمان البلي دوت من قلب المروحة او من موتور المروحة، من البوبينة ديت. طبعا عشان اطلع الرمان البلي دي غلبتني جدا وخدت معايا وقت جدا، وفي الاخر ما كانتش عايزة تطلع. فاضطريت، كانت عايزة منجلة، وللأسف انا ما عنديش منجلة. فرحت لصديق عنده منجلة. وطبعا عشان هناك بقى ما لحقتش اصورها لكم واعملها لكم، بس هقول لكم عملنا ايه. طبعا حطينا ديت كده، جبنا حتتين تخان وحطيناهم على المنجلة، ودخلنا الحتتين دي كده من تحتها، وقعدنا ندق على الماسورة دي، حطينا مسمار ودقينا عليه لغاية ما الرمان البلي ده طلع. بس خدت مجهود ووقت جدا. فعشان عايز اقول لكم يعني ايه، قبل ما تفك المروحة لو عندك العدد والحاجات دي عشان تقدر تساعدك، وبالذات يكون عندك منجلة، غير كده هتتعبك وهتقرفك جامد. فانا بقول لكم يعني ايه عشان تبقوا عارفين. طبعا احنا فكينا دي، فاضل اللي هو الرمان البلي اللي جوه هنا وهو محجر. فده عشان طبعا هيخرج ده صعب، فهنعمل ايه، هنخرم خرمين هنا في الطبق من تحت من هنا، ونخرجها بمسمارين، ندق عليها ونخرجها. ادي اعزائي المشاهدين اهي فكينا الرمان البلي. طبعا زي ما قلت لكم ايه، خرمنا هنا كام خرم عشان يطلع الرمان البلي اهو. وطبعا كان انا شايفين الرمان البلي هنا اهو دوت. ده كان سبب المشكله، بيخلي المروحه اللي هي ايه تحك وتعمل صوت، لان الرمان البلي ده كان قافش. ودينا اهو جبنا رمان بلي غير الرمان القديم، طبعا غيرناه اللي هو دوت اللي كان بايظ. وجبنا حاجة طبعا نضيفة ايطالي، هو اغلى شوية من الصيني بس انضف منه. وعشان تعرفوا بقى الاسعار وكل حاجة هتلاقوها موجودة على قلب المدونة، كل حاجة بالتفصيل. طبعا ادي اهي المبينة او الموتور. طبعا السلك هنا بصوا اتقطع زي ما انا وريتكم، ولازم بقى السلك ده هيتغير. فهنجيب سلك 3 فرد زي ده كده برضك، بس ما لقيناش نفس اللون. فاحنا هنا هنخلي اللون الازرق مكان اللون الاخضر، والاحمر هيبقى مكانه الاصفر، الاسود كده كده هيبقى الاسود زي ما هو. هنشغل الكاوية ونسمي الله. بسم الله. دلوقتي هنيجي يا شباب، لما هنيجي نركب الجلبة اللي هي تحت العجل الرمان البلي اللي تحت، هتيجي تركبه هتلاقيه ايه واسع معاك. يعني بص البلية بتخش عادي، ما بتخشش ايه شحط. طيب في الحالة دي بقى لازم نعمل لها حاجة تخشينة، اخلعها. فلازم تعمل لها تخشينة. ممكن تجيب
علبة كنز وتقصها على قد الدايرة دي كده، وتعمل لها تلفها وتقوم شاحط فيها رمان البلي. او اما ما عندكش كنز ممكن موس الحلاقة القديم اللي هو بشفرتين ده من ناحيتين، بتقطعه نصين وبتحطه هنا في قلب الجلبة الوردة معلش، في قلب الرمان البلي من جوه، وتقوم حاططها كده. خلاص دي او دي معاك. دلوقتي هقفل بس الكاميرا لغاية ما اركب دي كده، واركب الرمان البلي من الناحية التانية، وهوريكم اللحام السلك اللي احنا غيرناه من فوق. خليكم معايا. دلوقتي يا اعزائي المشاهدين احنا كده ركبنا الاسلاك دي، بس عايز اقول لكم على حاجة، ان بعد ما ركبتها وجيت افحص لقيت في قطع في الملفات الخارجية، وطبعا كان حصل قطع من هنا فلحمته في قلب الملف من تحت من هنا، ولما جيت اجرب افحص لقيت في ملف بردك لسه قاطع. فطبعا ده كده هضطر هعمل شغلانه تانية، هفور ده كله وهبتدي اطلع باسلاك من جديد، وهوريكم الاسلاك دي هنعملها ازاي مع بعض وهنطلعها. بس عشان الفيديو بقى طويل قوي ومش عايزه يطول اكتر من كده، فانا هضطر اقسم الفيديو لجزئين حسب ما اشوف كده هيتقسم ازاي. فانت لو احنا كده مشينا لغايه كده، لو احنا هنفترض ان كل توصيلاتنا بتاعتنا سليمه، انت هتركب للستيتور بتاعك دوت، وتشوف العدله بتاعته اللي انت عاملها ازاي، ان كانت فوق او تحت زي ما شرحنا في اول الفيديو كده، وقلنا بناخد علامات عشان نعرف فيها. هتركب الاستيتور بتاعك وتقفل المروحه، وهتوصل وصلاتك عاديه، والوصلات زي ما فكيناها في اول الفيديو بردك هتشوفها. لكن الفيديو اللي تاني ان شاء الله يا شباب هوريكم هنفور الحاجات دي كلها، وهضطر هعمل اسلاك جديدة اطلع بيها من اول وجديد. وفي الجزء التاني هتلاقوا فيه معلومات مهمة جدا هتفيدكم، فيا ريت تشاهدوا الجزء التاني، لان هيبقى فيه حاجات لو حصلت معاك انت تعرفها. لان اللي قطع ده حصل لما جينا، طبعا قلت لكم رمان البلي القديم لما جينا نفكه ما كانش عايز يطلع خالص، وكان مجنزر، وحطينا جاز وزيت وكل حاجه، فاخدناه اخر حاجه حطيناه على المنجله. من كتر الدق طبعا على الماسوره، الملفات ديت حصل فيها قطع، اللي هي الاسلاك الخارجيه، اللي هو اول طرف واخر طرف من الملف. فاحنا هنشوف في الجزء التاني زي ما بقول لكم معلومات مهمه جدا، فيا ريت تتابعوا الجزء التاني. لو انت عملت وما فيش مشاكل معاك لا قطع ولا حاجه، زي ما بقول لك وصل وقفل مروحتك وركبها. لكن لو حصل معاك قطع تابع معايا في الجزء التاني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.